السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في مقطع جديد. طبعا اليوم راح نقول لكم ليش قاطعين على القناة هالايام. طبعا اذا حتقولوا لي ليش حسابك هيك اسمه، ليش متغير؟ طبعا اللي صار جاي تشوفونه هذا الزعيم يوتي، اغلبيتكم يعرفه. okay، هذا حسابه. okay، فهذا ايش قال لي؟ سوي server اندونيسي وما اعرف شنو. okay، فانا عجبتني السالفة فسويت. هو ما يصير، ما صار معايا، فرجعت للحساب، قال لقيت يقول لي كلمة سر الفيسبوك. طبعا انا ايش قد حاولت وما قدرت اجيب الحساب، فبالايام الجاية احتمال ارجع او احتمال يودع. okay، وطبعا انا ما هالقد حزين عليه لان اقوى شي ب rank عالي. مشكلتي بهذا الحساب اللي انا حلعب بيه هسه، طبعا هذا اقدم من حساب شروق، okay، اللي متعودين عليه. طبعا هذا الحساب okay بيه طبعا شوي سكنات، بس تفضل فارغ على خير. طبعا انا ما هالقد حزين على ذاك الحساب لان ما حساب مثل حسابات دراجونوف ولا داخل الشراكة، وحساب عادي حاله حال اي حساب. فراح اطور هذا الحساب. اول شي عندكم ال rank 0، تفضل. هذا ال rank يعني اوصله بلاتين بنص ساعة، يعني easy. انا لاعب grand master. okay، وطبعا حساب فاضي على اخر. okay، بي بس حتى ال skin هذا ما بي، هاك استلم، بس هذا اللي بيه، حتى الرصاص ما بي. عادي، هسه انا اسوي كل شي، راح تشوفون شوية. ما راح انزل فيديوهات لان راح انشغل بهذا الحساب. طبعا تعرفون العام الدراسي هسه احنا فتنا بيه، فهم من اريد هذا التهي بدراستي، ما اريد التهي باليوتيوب كثير. وبس وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا لا حد يحزن على حسابي، ارجعه غصبا عن قارينا وابو الشركة واللعبة كاملة. okay، ومع السلامة.